Bonjour à tous, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, on va voir un leçon qui est très important, ainsi pour les élèves de la première année de cycle collégial. Donc, on va commencer, Inch'Allah. La leçon, غادي نشوفوا فيه اليوم les nombres relatifs. غادي نشوفوا introduction كيفاش ممكن نديروا la comparaison, كيفاش ممكن نديروا الترتيب. إذا فباش نفهموا شنو هما لي nombres relatifs، نبداو بمثال بعدا باش توصلوا لنا الامور كلهم مزيان. هنا عندنا هنايا واحد لا دروات غرادوي مستقيم مدرج فيه مجموعه من التدريجات. حنا عندنا صفر، كنعرفوا حنا شنو اللي ورا صفر. صفر كتكون وراه واحد، جوج، 1 2 3 4 اتسيتيرا الى اخره. وكاينين شي اعداد حتى هما كيكونوا قبل الصفر اللي هما موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 اتسيتيرا. موان 5 اتسيتيرا. دونك فهنا كنشوفوا واحد الفرق بين هاد الاعداد هادو اللي كيكونوا من بعد الصفر. الا لاحظتوا معايا ما عندهمش انسيني، ما عندهمش اشاره. نعطيكم مثال بحال 25، يعني ما عندهاش اشاره، ومادام هي ورا الصفر هي اننا ممكن لينا نديروا ليها بلوس، يعني هي راه زائد صفر فوق الصفر، ولكن ماشي من الضروري. يعني الا كتبناها 25 بوحدها راه باينه. اذا فهاد الاعداد اللي كيكونوا من بعد الصفر كيتسماو لي نومبر ديسيمو، كيتسماو لي نومبر ديسيمو ريلاتيف بوزيتيف. هادو لي نومبر ديسيمو ريلاتيف بوزيتيف. وهاد الاعداد هادو اللي كيكونوا قبل من الصفر اللي عندهم لو سيني موان، بحال موان 501 مثلا، اي عدد كما كانوا عنده موان، هاد المجموعه ديال الاعداد هادو كيتسماو لي نومبر ديسيمو ريلاتيف نيجاتيف. هادو اعداد سالبه وهادو اعداد موجبه. فنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. دابا غادي نعطيو واحد لا ديفينيسيون، واحد التعريف باش نفهموا مزيان. وهذا التعريف هذا نتمنى انكم تحفظوه باش يعني يسهل عليكم الا سولكم الاستاذ ديالكم ولا شي حاجه تجاوبوه بكل بساطه، ملخص لي بسيط وما فيه لا تعقيدات لا حتى حاجه. اذا غادي نعطيو définition. Un nombre décimal relatif est un nombre précédé d'un signe plus. Précédé d'un signe plus ou sans signe. C'est-à-dire غادي نديروها entre parenthèses ou sans signe. ou sans signe يعني ماشي من الضروري العدد انه يكون عنده بلس، يعني précédé d'un signe plus ou sans signe. par exemple 1000 الى اخره. كاين بزاف ديال الاعداد ولكن حنا عطينا مثال. فنشوفوا هذا باش يكون عندنا واحد الكونكلوزيون مزيانه. كما قلنا هنا ان نومبر ديسيمال ريلاتيف ما نحبس est un nombre précédé d'un signe plus ou sans signe, ou précédé d'un signe moins. D'un signe moins. بزاف كاينين بزاف عاوتاني ديال لي زيكزامبل. عندنا مثلا موان 15 موان 14 موان الى اخره. فنتمنى تكونوا فهمتوا هذا التعريف. هذا تعريف جد بسيط على لي نومبر ريلاتيف. دونك نعاودو نشرحو. ان نومبر ديسيمال ريلاتيف est un nombre précédé d'un signe plus ou sans signe ou précédé d'un signe moins. بكل بساطه عدد نسبي هو واحد العدد كيكون عنده
كتكون عنده الاشاره زائد ولا ما كتكونش عنده، ولا كتكون عنده الاشاره سالب ناقص. دونك فنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. ندوزو دابا لحاجه اخرى. كما قلنا لي نومبر ديسيمو donc les nombres décimaux sans signe ou précédés d'un signe plus appelés les nombres décimaux relatifs positifs. Appelés les nombres décimaux relatifs positifs. Enfin, les nombres décimaux sans signe ou précédés d'un signe, نزيدو واحد الاس ou précédé d'un signe plus appelés les nombres décimaux relatifs positifs. Et les nombres décimaux précédés d'un signe moins appelés les nombres décimaux relatifs négatifs. هذه حتى هي كتبوها باش ما نطولوش الفيديو بزاف. ندوزو دغيا لحاجه اخرى. دابا من بعد ما تعرفنا على لي نومبر غولاتيف، عرفنا شنو هما لي نومبر غولاتيف، خدينا واحد تعريف بسيط وفهمنا شنو هما. دابا غادي ندوزو شيء اخر اللي هو دروات غرادوي. فعندنا هنا واحد لا دروات غرادوي، عندنا 0 1 2 3 4 5، هنا موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. فهنا شنو هو لوريجين ديال هاد دروات غرادوي؟ هو 0. هنا نسميوه مثلا نسميوه او. كاين واحد الحاجه اخرى الا لاحظتوا معايا هنا، هذا هو لوريجين. هنا عندنا موان 1، هنا عندنا 1. اذا فموان 1 سي لابسيس دو 1 اي 1 سي لابسيس دو موان 1. شنو هو لابسيس؟ لابسيس هو المقابل بارابور كيما كنقولوا بالنسبه لوريجين 0 كما كتلاحظوا معنا. هنا عاوتاني شنو هو لابسيس دو موان 5؟ لابسيس دو موان 5 سي 5 et l'abscisse de 5 c'est moins 5. نفس الشيء بالنسبه لبقيه الجميع ديال الاعداد فدون اون droite graduée. نفس الشيء moins 2 c'est 2، l'abscisse de moins 2 c'est 2، l'abscisse de 2 c'est moins 2. فنعطيكم واحد ملخص صغير، واحد الكونكليزيون. ولابسيس دو 0 سي 0 لان 0 هو موان 0 بحال. اذا فدابا نشوفوا واحد الكونكليزيون. Alors, propriété. La propriété, dans une droite graduée, chaque point est réparé par un nombre décimal relatif appelé son abscisse. Qui m'explique comme l'abscisse de moins 1, c'est 1 par rapport à l'origine 0. Et l'abscisse de moins 2, c'est 2. Et l'abscisse de 2, c'est moins 2. نفس الشيء. فنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان البروبريتي. نقولوها عندكم. ندوزو لحاجه اخرى يعني ما تحتاجش بروبريتي دغيا نشرحوها. هنا les points d'abscisse négatifs sont situés à gauche d'origine 0. يعني les points d'abscisse يعني النقط المقابله اللي هي سالبه كتكون في الجهه ديال اليسار ديال لوريجين 0. et les points d'abscisse positifs sont situés à droite de l'origine 0. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. دابا ندوزو لحاجه اخرى اللي هي الترتيب ديال لي نومبر ديسيمو غولاتيف. كما قلت لكم غادي ندوزو دابا لا كومباريزون دي نومبر غولاتيف. نبداو بعدا بلي نومبر نيجاتيف. بعدا غادي نشوفوا لي نومبر بوزيتيف، حيت لي نومبر بوزيتيف يعني ساهل الحال باين.
إذا فنعطيكم مثال بسيط. موان 3 اي موان 4 كاين اللي لو بلي غرون، كلشي غادي يقول موان 4 حيت 4 هي كبيره على 3. ولكن لا، فاش كيكون اعداد، فاش كيكون الاعداد سالبه كيكون لو بلي غرون ديستونس ا زيرو اي لو بلي بوتي. نعطيكم مثال. كانت عندكم 5 دراهم مثلا، 5 دراهم خسرتي منها 4 دراهم، شطلك درهم. ولا خسرتي منها 3 دراهم، شطلك 2 دراهم. شكون اللي شيطات لك اكثر؟ هي 3. اذا موان 3 est plus grand que موان 4. فهذا كمثال بسيط. ديما فاش يكون عندك دو نومبر نيجاتيف، ديما فاش تشوف الصغير، الصغير هو الكبير. حيت هنا خسرنا 4 دراهم وهنا خسرنا غير 3 دراهم. فهاد المثال بسيط، نتمنى تكونوا فهمتوا. نعطيكم مثال اخر. دابا غادي نديرو نومبر نيجاتيف اي بوزيتيف. هنا عندنا موان 3 وعندنا 5 كي لي لو بلي غرون. هنا واحد القاعده كتبسط لينا الامر، كتسهل علينا الامر. ديما فاش كنكونوا كنديروا لا كومباريزون دي دو نومبر qui ont des signes différents, alors les nombres positifs ديما هما الكبار. les nombres positifs ديما كيكونوا كبار على les nombres négatifs. ف ديما هادي ديريكتومون غادي نشوفوا العدد اللي عنده السين بلس و سون سين هو الكبير. فهنا عندك ناقص 3 او سالب 3 وهنا عندك 5، ف5 هي الكبيره. فنتمنى تكونوا فهمتوا من هاد الامثله هادو البساط. فغادي نكتبوا دابا البروبريتي négatif alors que le plus grand alors le plus petit et le plus grand distance à 0 et le plus grande distance. Donc, si de nombres décimaux relatifs sont positifs, alors, pour éviter la répétition, alors le plus petit et le plus grand distance à 0. كيفاش؟ فهنا العدد اللي كيكون بعيد على الصفر بالنسبه هادو لي نومبر نيجاتيف، الاعداد السالبه، فالعدد اللي كيكون بعيد على الصفر هو الصغير. هادي ديريكتومون بحال مثلا نعطيوك موان 5 اي موان 1 ديريكتومون موان 1 هو لو بلي غرون. القاعده هادشي اللي كتقول، حيت موان 5 هو le plus grande distance à 0. Alors le plus grand distance à 0, celui qui a le plus petit, celui qui a le plus grande distance à 0. فهذا إذا هو le plus petit, directement moins 1 qui a le plus grand. Donc فنتمنى تكونوا نقلتوا عندكم هاد البروبريتي. ندوزو دابا البروبريتي اخرى الصراحه ما نحتاجوش نكتبو باش ما نطولوش الفيديو بزاف. فكتقول لي نومبر ديسيمو ريلاتيف بوزيتيف سون les nombres décimaux relatifs négatifs sont inférieurs aux nombres décimaux relatifs positifs. فدابا من بعد ما شفنا لا كومباريزون وعرفنا كيفاش نديروا ليها ديال لي نومبر ديسيمو ريلاتيف، دابا غادي نشوفوا كيفاش ممكن لينا نديروا الترتيب ديال لي نومبر ديسيمو ريلاتيف. فنعطيو بعض الامثله. هنا عندنا موان 2,5، عندنا موان 3 et moins 1. هنا عندنا moins 15 et moins 12. Pardon. هنا قالوا لينا رتبوه بمنحى تصاعدي، يعني من الكبير حتى للصغير. اذا هنا كيفاش غادي نعرفوا شنو العدد اللي كبير وشكون هو العدد اللي صغير؟ واش غادي تكون الترتيب ديالهم بحال الترتيب ديال الاعداد الارقام اللي بوزيتيف؟ فلا، كما قلنا هنا لو بلو بوتي celui qui a le plus grande distance à 0. فهنا
العدد اللي شفتوه كبير هنا اللي هو موان 15 فهذا هو الصغير. اذا فاش غادي نديرو؟ غادي نمشيو نشوفو شكون هو اصغر عدد كاين في هادو كاملين. هنا عندنا موان 12 موان 1 موان 3 موان 2.5. اذا موان زا شكون اللي يتبعو هنا؟ شكون الصغير فيهم هادو؟ عاوتاني هو موان 2.5. شكون اللي تابعو؟ موان 3 موان 3 اي موان 12 واخيرا موان 15. فهذا بمنحى كما قلت لكم تصاعدي. وإلا قالوا لنا بمنحى يعني من الاصغر الى الاكبر غادي نديروا العكس. فنتمنى تكونوا فهمتوني. فغادي نخليو نفس الامثله وغادي نزيدوا ليهم ان نومبر بوزيتيف. فكما كنا قلنا في البروبريتي les nombres décimaux relatifs négatifs sont inférieurs au nombre décimaux relatifs positifs. فالاعداد السالبه كيكونوا صغار من الاعداد الموجبه. فاذا هذا هو الكبير. ديما فاش كنشوفوا كيكون نديروا الترتيب ديال عدد نيجاتيف مع عدد بوزيتيف ديما كيكون العدد البوزيتيف هو اللي كبير. كما قلنا حنا دابا كنديروا المنحى التصاعدي من الكبير حتى الصغير. اذا شكون غادي نديرو كبير؟ هو 20. شو غادي يتبعو هنا؟ دابا غادي نحصروا الاعداد نيجاتيف بوحدهم. ومن تما نديرو موان 2.5 ومن بعدها ماشي موان 2.5 موان 1 حيت هو الصغير. موان 3 ومن تما نبعدو موان 12 ومن بعدو موان 15. فموان 15 هو الصغير. دونك فنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان الطريقه اللي كنديروا بها الترتيب. صافي فكان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا منه. الا استفدتوا ما تنساوش تدعمونا بلايك وبالاشتراك في القناه ودوزوا الانستغرام ديال القناه. غنخلي لكم مكتوب هنايا ونخلي لكم في صندوق الوصف ونخلي لكم القناه حتى هي ديالي الاولى حتى هي زوينه غادي تستافدوا منها بزاف ديال الحوايج من ناحيه ديال الطبخ. فما تنساوش تزوروها. غادي نخلي لكم كل المعلومات في الصندوق ديال الوصف. وإلا ما فهمتوش شي حاجه خليوها لينا في التعليقات. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات. وشكرا لكم على الدعم ديالكم. الفيديو المقبل ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه الدرس ديال لي زوبيراسيون سور لي نومبر ديسيمو ريلاتيف سون ديفيرونس. وغادي نشوفوا الملتيبليكاسيون اي القسمه حتى هي. فالى الفيديو المقبل ان شاء الله.